كنت هيدا البلد رجعته للتأسيس، بعت الوطن كله دورة محو أمية. لو عملوني أنا فخامة الرئيس، لو عملوني أنا رئيس الجمهورية. وما كنت خليت لا ورقة ولا هوية، لا محبة ولا شعور بالوحدة الوطنية، ولا شقفة دستور ولا شقفة جمهورية. لو عملوني أنا رئيس الجمهورية. كنت لغيت النقاش وريحت البشرية، بلا كل يوم خطاب وبلا سياسة يومية. رح تكتك عالشباب حاجة تكتك علي. لو عملوني أنا، لو عملوني أنا رئيس الجمهورية. كنت رفعت شعار عليك ومش علي، روح مسح باللي عندك حاج تمسح باللي فيي. خليني تخليك يا روحي ويا عيني. لو عملوني أنا، لو عملوني أنا رئيس الجمهورية. با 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 با. كنت هيدا البلد رجعته للتأسيس، بعت الوطن كله دورة محو أمي. لو عملوني أنا فخامة الرئيس، لو عملوني أنا رئيس الجمهورية. Bye.